بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الدرس ديال اليوم غادي نوريكم الطريقة كيفاش تصايبوا الدرس التاج جوج الالوان كما كتشوفوا. كنهبطوا هنا كنديروا الضريسه الاولى كما كتشوفوا، الضرسه الاولى باللون الاخضر، ثم كنديروا وحده ضريسه اخرى باللون الاخضر كذلك. من بعد ما كنديرو جوج ضريسات كنشدو الطرسان الاحمر وكندوزو فوق منهم وكنديرو فوق منهم ضريسه واحدة، بحيث جوج تحت خضرين والفوقانيه حمراء. من بعد ما كنساليو الضريسه ديالنا الحمراء كما كتشوفوا كنغرزوها مزيان، كنشدو هذاك الطرسان الاحمر كنهبطو به لتحت وكنديرو به جوج ضريسات كما درنا جوج ضريسات بالخضر من قبل. نديرو جوج ضريسات هكذا، جوج ضريسات، الضريسه الاولى ثم الضريسه الثانية. من بعد ما كنديرو جوج ضريسات كنشدو الطرسان الاخضر اللي خلينا ما ونديرو به الضريسه الفوق عاوتاني كما درنا من قبل الضريسه باللون الاحمر. هاد المرة غادي نديروها غادي نخالفوهم، كيمشيو جوج طراسن كيتخالفوا، مرة واحد الفوق ومرة واحد التحت. نديرو ضريسه واحدة من الفوق كما كتشوفوا، هذه هي الضريسه ديالنا. ومن بعد عاوتاني غادي نهبطوا بهذا لتحت وغادي نديرو به جوج ضريسات. اذا كما شفتوا طريقه سهلة والنتيجة كتكون رائعة كما كتشوفوا. نديرو جوج ضريسات. اذا هذا هو الضريسات ديالنا كما كتشوفوا، جوج الوان تاج، جوج الوان كيجي متول. الى عجبكم الفيديو وعجبتكم الفكرة like للفيديو، وما تنساوش الناس اللي كيشوفوا الفيديو اول مرة اشتركوا في القناة باش توصلوا كل فيديوهاتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.